اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده بقى من حلقات نسمة طارق وبيتك جنتك. يا رب تكون البدايه كلها عند حسن ظنكم باذن الله. طبعا الفيديو النهارده كله نشاط وحيويه، بس قبل ما نبدا الفيديو بتاعنا ما ننساش نصلي على الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اهلا وسهلا بكم في حلقه جديده من حلقاتي، وبرحب بكل امرايا دخلت لي القناه. بقول لك نورتيني وشرفتيني، ويا رب تكون القناه عند حسن ظنك وتكون بجد بتفيدك حتى لو بمعلومه قد كده. يعني اتمنى بجد، اتمنى يا رب برضو تكون ان شاء الله نكبر بيكو وليكو باذن الله ونفرح الفرحه الكبيره بقى يعني الفرحه المنتظره باذن الله وتفرحوا معايا. بقول لك يا امرايا كونك انت موجوده عندي ده شرف ليا. بحبكم في الله، ويلا بقى نسمي الله ونصلي على الحبيب صلى الله عليه وسلم، ويلا على الفيديو كده نصلي على الحبيب صلى الله عليه وسلم عليه افضل الصلاه والسلام ونسمي الله. حطينا عندي ميه، حله كبيره فيها ميه على النار وحبه ملح مش اكتر. ما حطيناش حاجه تاني. وهنعمل النهارده بقى الجريمه الحلوه دي. عندنا شغل كتير، شمري وتشطري ويلا تعالي ورايا نشوف هنعمل ايه في الكرنبتين الحلوين دول. احسن توقيت تشيلي فيه الكرنب طول الشتاء معاكي التوقيت اللي احنا فيه دوت، شهر واحد واتنين واللي كمان الشهرين دول اللي تشيلي فيهم السمنه البلدي والقشطه والزبده والحاجات ديت، لان دول اكتر شهرين بيبقى فيهم الخير كله. ربنا يا رب يجعل ايامنا كلها خير ويرفع البلاء والوباء اللي احنا فيه. طبعا بقى دول كرنبتين حلوين كده بسم الله ما شاء الله زي ما انتم شايفين. بصوا الكرنبايه من جوه ازاي زي العسل. عايزه اقول لكم هي اصفرت شويه لان بقى لها 3 ايام، ده غلط مني كنت تعبانه. المفروض ان انا كنت عملتهم اول ما جم على طول، بس الدنيا برده جميله. وبصوا الورقه بتاعته. عايزه اقول لكم الكرنب ده فلاحي يعني جاي لي من البلد، خالته جايبهولي وهي جايه يعني ما ادراكوا بقى. وكرنب البلد بصراحه حلو جدا بسم الله ما شاء الله. بصوا الورقيه كرنبي وكمان الورقيه اللي ما تبقاش معرقه كتير ديت، دي بصراحه بقى تخزنيها وتبقى حلوه وناعمه معاكي في اللف. هوريكم بقى كذا تكايه ان شاء الله احنا بنعملها، ازاي تشيليه وتحفظيه في الفريزر بالشهور، ازاي يقعد معاكي ما يتهريش، وتشيليه بدرجه تسويه معينه برده ما يتهريش منك. مش عايزه اطول عليكم الفيديو، يلا بقى نشتغل ونجيب السكينه بتاعتنا ونسمي الله ونشوف هنعمل ايه. طبعا هننضف كل الحاجات اللي احنا مش محتاجينها، وبعد كده هاخدكم على البوتاجاز واحنا بنسلق. Right now, it's take me like bomb. Heart gon' speed so cold. Splash on my way. Wanna get you 당장. 매일 했답답해. Wanna leave cannon or dash on your flavor. Splash on my brain. I dash on your flavor. Gave me so bad. You're such a slayer. Splash on my brain. I dash on your flavor. Gave me so bad. You're such a slayer. Like I move, red red shit in my shoes. Pull up to your bed and never lose. Ship it that we're getting loose. See me now, no can take you off. Go time, babe, please take that off. Swerving on the beat, no need to get that car. Swerving on the beat, no need to get that car. I get that cash and I go hard. Spend all the cash on the fashion. Ain't gotta talk all the shit at all. Shorty's just let everybody talk. Shorty's just let everybody talk. حبايب قلبي اول كرنبايه عملناها اهو، وطلعنا ايه لغايه القلب بتاعها الصغير. دي بقى ممكن تحطيها زي ما هي كده. بصوا سهله جدا، امشي بالطريقه دي ان شاء الله هتعمل معاكي. في ناس بتقورها كده من الراس بتاعتها وبتروح حطاها زي ما هي في الحله، بس لو ما شاء الله الكرنبايه كبيره ومدوره مش هينفع انت تحطيها كلها في الحله طبعا، عشان هتبهدل الدنيا مش هتعرفي تطلعيها. فنصيحه طبعا للمبتدئين دي اسهل طريقه ليكي بصراحه. خلاص انا عملت معاكم واحده، هعمل التانيه بقى مع نفسي وهرجع لكم تاني ان شاء الله بقى واحنا بنسلقه. طبعا بنبدا نحط الابيض الاول، وتعالوا نشوف هنعمل ايه على البوتاجاز. بصوا حبايب قلبي دي ماسكه في بعض، فحطيتها كده في قالب الحله دي خلاص بقت صغيره. الورق بتاعها من بره انا سلقته وحطيته. بصوا عملت سلقته هنا. اول ما سلق معايا بصوا هي طالعه عامله كده، يعني هي طالعه عامله كده، فاحنا مش هنرميها. تمام. اول ما اتسلق معايا رحت على طول مطلعاها من الحله
على ميه بارده، منه يوقف سواه ومنه ان هو يتغسل كويس جدا. وطبعا الميه دي على طول تحت ميه جاريه بغيرها. تمام. بصوا حبايب قلبي كده بالشوكه دي، وهبتدي ان انا ايه اقلبها كده بالراحه. بسم الله. احنا اتفقنا عشان انت هتشيليه في الفريزر فما تزوديش سواه. تمام. بس قلبي فيه بالراحه كده. وبعد كده هقول لكم على حاجه نعملها. تمام. بصوا هي اصلا جايه متكتفه في بعض، فبالراحه كده. شايفين بتطلع ازاي؟ سهله جدا. تمام اهي. بتلفي بقى الكرنبايه، بتشوفي التبع بتاعها فين، اللي هو الدور الباقي. انا اسفه صوت الغساله شغال. عايزه اقول لك خلي بالك لان الميه سخنه جدا. اهو شايفين. طبعا نصيحه مني، لو انت عندك حله تيفال، اي حله بقى بايظه عاملاها للسليق. انا الحله دي زي كده عاملاها للسليق. الابيض ده الملح من الغليان. تمام. بصوا عايزه اقول لكم، بصوا هي جايه متكتفه اصلا في بعض. خلاص كده يا حبايبي اتسلق وتصفى كويس جدا. هبتدي ان انا اقطعه بالطريقه دي. هبتدي ان انا ايه ممكن تقطعيه على القطاعه زي ما انا بوريكي كده، وبصراحه انا كملت الباقي على ايدي، بس انا قلت اوريكي واحده واحده. هبتدي ان انا اشيل العرق بتاعه، وبعد كده الفها، وبعد كده بقى اقسمها زي ما انا عايزه. بقيس كده على حجم صباعي، وهو ده بصراحه المقاس المظبوط بالنسبه لي. في ناس بتحبه اصغر من كده، وفي ناس بتحب صباع المحشي اطول من كده. فاللي انت عايزاه اعمليه. انا بديكي بس الطريقه، واللي يريحك اشتغلي بيه واستخدميه. دي كانت طريقتي فيه. بصي بيبقى ملفوف نفس صباعك بالظبط. طبعا محدش فينا بيطلع. انا اول ما اتجوزت برضه ما كنتش بعرف اعمل محشي ولا اي حاجه، وكان بالنسبه لي حاجه صعبه جدا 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 المحشي. لكن لو خدتي عليه وكمان استخدمتيه الطريقه اللي تريحك. يعني انا مثلا عندي كرومب، فبروح سلقاه حطاه في الفريزر. يوم ما هعمل محشي يا سلام بقى على كميه السعاده اللي ببقى فيها، طالما عندي المحشي بتاعي مسلوق ومفيش حاجه فيه هتعطلني عن حاجه ولا اي حاجه من الكلام ده كله. بطلع الكيس احطه في المصفى يفك ويصفي براحته، وبعد كده بكمل بقى حشو وكل حاجه وبكون مخلصه على طول. تمام. فبيكون سهل عليكي. ببتدي ان انا اقطعه كده على قد صباع المحشي وارصه فوق بعضه. ويا اما ممكن تعمليه تقطعيه اللي هو يعني تقطعي الورق زي ما هو، وما تقطعهوش على الحشو ولا اي حاجه، بس ده اسهل لك بصراحه. بتطلعي الكيس كده على طول. دي الكرنبايه اللي انا قلت لكم كانت متكتفه مع بعض. بصوا الورقه عامله ازاي عشان ارميها طبعا. هبتدي ان انا الف كده الورق على بعضه، وابتدي ان انا برضو ايه اقطعها. تمام. المهري خالص دوت انا بشيله وبستخدمه مثلا في قعر الحله. برص كده طبقه خفيفه عشان مثلا لو هتوطي عليه يستوي براحته، ما يتلسعش، تبقي عامله ارضيه للحله يعني. تمام. بصوا الورقه سلام. انا بحب الورق الكرنبي ده جدا، والورق الاخضر كمان انا ما برموش، بحبه جدا جدا جدا.
ممكن تشيليه بالطريقه دي وممكن تشيليه بالطريقه دي اللي يعجبك. تمام. انا كده خلصت الكرنب بتاعي كله وقطعته على حسب ما انا هحشيه، وهبتدي ان انا اشيله في اكياس زي ما انتوا شايفين كده، يسهل عليا حاجات كتير زي ما قلتلك يا امرايا. ببتدي ان انا احطه في اكياس تلاجة، لو هتلفيه في ستريتش، بس نصيحة الكياس احسن بيطلع زي ما هو. واول ما تطلعيه حطيه في مصفى واشطفيه شطفه واحده وسيبيه هو بيفك براحته وبينزل كل ميته. انا كمان مصفيه كويس زي ما انتوا شايفين مفيهوش اي ندعه ميه. تمام. يا رب تكون الفكره عجبتكم وتكونوا استفدتوا كمان من الفيديو. طريقه سهله وبسيطه، ويعني وصفه ال30 مليون او ال100 مليون كل الناس بتعملها بصراحه سهله جدا. وخليكي شاطره، مفيش حد بيطلع السلم مره واحده، مفيش حد بيتعلم مره واحده. الشيف اللي انتوا شايفينه بيطلع على التلفزيون دوت ما طلعش شيف ومن اول ما اتولد، يعني كل واحد بيتعلم، وطول ما احنا عايشين في الدنيا دي بنتعلم. ويا رب الناس تخليها في حالها وكل واحد يتعلم ويعمل اللي هو عايزه، طالما ما بجيش اخد منك حاجة. ما تتضايقيش، ويعني خلينا في حالنا احسن طبعا. يا رب يكون الوصفة عجبتكم، ويكون الفيديو كمان استفدتوا منه زي ما قلت لكم. بشيله بالطريقة البسيطة ديت خالص، وببتدي ان انا اطلع منه الهواء. ممكن تربطيه وممكن تلفي الكيس كده براحتك زي ما انت عايزة، وعلى كده بتكوني مريحة نفسك خالص وبتروحي مطلعة وحشي على طول. بس كده انا خلاص خلصت الكميه اللي عندي. دول كرنبتين كبار بسم الله ما شاء الله، يعملوا برضو حلتين حلوين على فكره. ما يغركوش الكياس، يعني هم يعملوا حلتين محترمين كبار. بس هو ده كان الفيديو بتاعي، يا رب يكون عجبكم. متنسونيش بقى في اللايك والشير والسبسكرايب، ومع السلامه.